راديو كاب اف ام، الإذاعة الأولى في الوطن القبلي. لدينا منظمة جي اس اي بقليبيا، واللي هي منظمة جي سي اي سامحني جي سي اي اللي هي منظمة عالمية. يحضر بحذنا ريحانة بربير. عسلامة ريحانة. كذلك سارة زويري. بونجور. عسلامة. جميل جوع وهكا. مرحبا. عسلامة. لو كان تحكي لنا أكثر جميل على المنظمة. فوالا الجي سي اي اللي هي معناها الابريفياسيون نتاعها جي سي اي اللي هي جون شامبر انترناسيونال. الجون شامبر انترناسيونال عندك جون نحكيو على لي جون من 18 لل 40 ans. شامبر نحكيو على معناها كوميونيتي الكوميونيتي سوسيال، وانترناسيونال بيسكو هي موجوده في اكثر من 124 دوله. باهي احنا في الجي سي اي اورغانيزاسيون ا بوت نون لوكراتيف، معناها نخدموا دي زاكسيون كل شيء، ما نخموش معناها في الربح نتاعنا كله، معناها باش نعملوا امباكت اكثر في الكوميونيتي نتاعنا. وعندنا دو زاكس الاكثر معناها اللي نخدموا عليهم، اللي هما الانديفيدو والكوميونيتي. الانديفيدو نحكيو على لي ممبر اللي هما معنا في الجي سي اي. قد من واحد ابري؟ عندنا 60 تو. بالطبيعه احنا اوالام، خاطر في تونس هي شنو فما الجي سي نتاع الام معناها نتاع العالم اللي هي وين الكل، موجوده؟ اللي هي في اليو اس اي. وفما جي سي تونيزي اللي فيها البيرو ناسيونال وكل شيء. من بعد تلقى لي زوالم الاخرين. لي بيرو ناسيونال وين بالضبط؟ تونس. في تونس. من بعد تلقى لي زوالم اللي هما في موجود معنا في الحمامات كيما معناها حذاكم في نابل في قليبيا. فهمتوا احنا توكي من قليبيا جيناكم باش نحكيو على اكسيون اللي هي باش نلموا فيها هذوما الزوز اللي هما الانديفيدو والكوميونيتي. باش كمل تحكي لنا عليهم اكثر. صديقتنا سارة. مرحبا. عايش. باهي براند يور سيلف بساعة باش تصير غدوة في قليبية 9 متاع الصباح في ليكول بيج. باهي هي انسامبل داتولي دو فورماسيون كيما ديسكفر يور سيلف اند كارير بروفايلينغ، بريباراسيون aux entretiens d'embauche, élaboration de CV و réputation. اللي هذوما باش ينشطوهم دي فورماتور دو او كاليبر كيما زياد ديلي وسما ورتاني وخاوله نسيبي ومهدي ريسكي، معناها موجودين في الانترناشونال انستيتيوت اوف ديبيت. باهي ريحانة. عندك ما تقول؟ Bien sûr. Donc l'objectif نتاع brand yourself. L'objectif نتاعها هو développer les compétences personnelles et professionnelles نتاع les jeunes chômeurs، نتاع les étudiants اللي مازالوا كي كملوا قرايتهم ويلوجوا على خدمة. العباد اللي باش يجيو غدوة le 28 افريل في ليكول دو بيش عندهم فرصة أكثر من غيرهم باش يلقاو خدمة. نشجع العباد الكل باش يجيو. اللي هي وين بالضبط البلاصه؟ ليكول دو بيش في قليبيا. قبل البورت جوست وين بالضبط؟ مقابل البورت نتاع قليبيا جوست سلاي واحد غاديك. داكور. دونك العباد اللي تسال كيفاش معناها باش يسجلوا كل شيء، فما فيديو على الباج نتاع جي سي قليبيا والباج نتاع براند يور سيلف. يدخلوا على الفيديو معناها كي يتفرجوا في الفيديو يعرفوا شنو باش يعملوا بالضبط. سينون فما ليان جي سي اي قليبيا.net يدخلوا عليه، فما فورمولير يعمروها يلقاو كل شيء. بالنسبه للبروغرام اللي هو يبدا من 9 متاع الصباح حتى لل10 اوفرتور وكونفيرونس. من بعد من 10 حتى لل11:30 البارتي الاولى اللي هي فيها 2 اتوليان باراليل. من بعد من 11:30 لنصف نهار بوست كافي، نعرفوا شويه نشرب قهوه نشطحوا نسمع موسيقى نعملوا من الكل معناها. بعد نمشيو للدوزيام بارتي اللي هي من نصف النهار حتى كل ساعتين اللي فيها 2 اتوليان الكل في الكل 4 اتوليان يمشيو زوز ان باراليل. داكور. قديه انتم بالضبط اللي باش تنظموا الحكايه؟ شنيا اللي باش تنظموا الحكايه معناها الموجودين؟ احنا كنا 60. داكور. معناها غدوه باغ اكزومبل مازلت لنا ريونيون نتلموا نشوفوا شكون موجود نقسموا لي تاش ونخدموا. يعطيكم الصحه. جوست باش نزيد حاجه. تفضل. اللي تيل فورماسيون وتيل معناها اكسيون ما تنجمش تلقاها وما تقراوهاش الحكايه هذيا في لي فاك ولا في حتى بلاصه. لازم انت تمشي تلوج عليهم، انت تسعى وتحاول تقراهم باش انت من بعد ما تولي عندك لي كومبيتونس وتقرا وتاخذ شهاده وكل شيء تنجم تخدم. تنجم تكون انسان كومبيتون مش نورمال
اما ما تنجمش تسوق روحك ما تنجمش تبيع روحك تبيع لي كومبيتونس نتاعك فهمت دونك تجي في انتروتيان تدخل بعضك ما تنجمش كيفاش تعبر ما تلقاش الكلام ما تلقاش وتيح في قداش من بياج اللي احنا باش نحكي باش معناها لي فورماتور نتاعنا باش ينبهونا عليهم الكل شنو باش نعملوا شنو اللي ما لازمناش نعملوا باش يعطيونا دي استوس ويقول لنا شنو لي كيستيون بياج اللي تلقاهم في لي زونتروتيان من بعد كي معناها انت كاتيديون كبطل كانسان قالك من الخدمه نتاعك وتحب تنقل نعرف معناها انت سيتوياسيون نتاعك تحب معناها باش تمشي تشوف خدمه سولون لي كومبيتونس نتاعك سولون قرايتك سولون معناها شنو هي السيتوياسيون اللي انت فيها و بالفورماسيون هذه تنجم تكون عندك اكسي اكثر وتلقاك فاهم اكثر معناها شنو الانتروتيان وتكون البورسنتاج نتاع انك تتقبل اكثر برشا نجم نقولوا 90 اللي هو معناها احنا سور اللي بعد الفورماسيون هذه باش تحسن برشا حاجات. نجم تدخل في الانترنت وتلقى كيفاش تعمل سي في اما تلقاهم الكل كوبي كولي معناها كيما بعضهم جو سي قليل عطاتك كيف تعمل سي في سبيسيال حاجه خاصه بك نتاعك انت معناها in your own words معناها كيفاش انت تحكي على روحك بلاتر دو موتيفاسيون بسي في بكل شيء ما تبقاش معناها في كل ديما كوبي كولي عندي اكزومبلير نقل كيفه من بعد معناها لونتربرونور معناها اللي باش يشوفك باش يقول نفس الحكايه معناها شفت هذا نعرفها لازم حاجه صحيح شوفها شنو حتى كي تلقاك عندك معناها عندك كومبيتونس باش تظهرها على خير ما في السي في كي تعمل السي في هو اللي يمثل الشخص بيان سور تنجم معناها تلقى روحك تخدم معناها مرتاح وفي خدمه اللي انت تستحقها وتنجم تخدمها خاطر زاد جوست حاجه اخرى بخلاف الكومبيتونس وكل شيء زاد فما كل روح الخفيفه ما نعرفش تعرف معناها هاك تخدم معناها معك معناها اصحابك في الخدمه تلقى فما الجو كل باش تنجم معناها تلقى صحتك راحتك في الخدمه نتاعك تقوم لها كل صباح ما تقومليش فاتت وكل شيء انت كي باش تمشي باش تقدم روحك ما تقدمش روحك على اساس انسان كي حشيه ما يعرفش يحكي صحيت كل انتربرونور هذاك باش يراك باش يقول نحب كل نهار نشوف هذا العبد نحب كل نهار نخدم معاه يعني كل انطباع الاول اللي صحيح الفيرست امبريشن اتسيتيرا هذاك الكل ان شاء الله باش يكونوا معنا في الفورماسيون تاعنا الصحه بين اخوه كلمه الختام نبداو بريحان نحب نقول لي بلايس سون ليميتي فيسا معناها عمروا الفورمولير وشدوا بلايصكم ماكمش باش تندموا جمله نحب نقول اللي جي سي قليب ياسنا اول ايفينمون او لاكسيون هي اللي باش تصير غدوه الاكسيون تاعنا نتاع صيف اللي هي اكسيون كبيره وزيد ان شاء الله تنجيو حذيكم نحكيو عليها مرحبا وين عندكم جديد ديما كابافين بابها محلول عايشك وميرسي على الاستضافه دو ريان مرحبا ساره شو كنت باش نقول كلمة الختام شكون تحب تشكر اي نشكركم على الاستضافة ونشكر السبونسور نتاعنا بيان سور يجيو غدوة فرصة بالرسمي معناها حاجة ياسر مهمة فوالا باش نفكر بالبلاصة غدوة ان شاء الله 9 نتاع الصباح في قليبية في ليكول بيج وباش تعملوا معناها فما فورمولير تلقاو في الباج جي سي قليبية ولا تكتبوا براند يور سيلف اللي هو ليفينمون فيسبوك معناها تعمروا الفورمولير داكوغ جميل كلمة فيسا إذا برا نمشيو عمروا الفورمولير هذا فما برشا عمروا فكوا البلاصة نتاعكم الفورماسيون هذه راهي معناها تتشري من بعد برشا فلوس ما تلقاوهاش معناها تل فورماتور دو او كاليبر مستحقين معناها انكم ماذا بيكم معناها انكم ما تفلتوهاش ومرحبا بكم معروف الجي سي معناها بليزيفينمون نتاعها اللي ديما نعاودوهم الحاجات الباهيه باش تلقى برشا جو باش تلقى معناها ما كنتش باش تلقوا وطقس مزيان غدوه يجيو منكم ديجا لاكسيون توفى بكري توفى ماضي ساعتين نجموا بعد تحوسوا تتفرهدوا تبحروا فرصه ما تقولوش قرايه معناها جاي مش قرايه باش نعملوا جو باش نحكيوا مع بعضنا باش جو استفاده يعني ميرسي بوكو يعطيكم الصحه على الحضور راديو كاب اف ام الإذاعة الأولى في الوطن القبلي.